اللي يبيعك بفلوس بيعه بالمجان، هذه قاعدتي في الحياة. واللي يستغني عنك استغني عنه. الحياة أقصر من أن نهلكها بالمشاكل. الحياة أقصر من أن نحرق قلوبنا. الحياة أقصر من أن تشتعل صدورنا. الحياة أقصر بكثير من أن نهلك أنفسنا بالعداوات. عيشوا حياتكم بطمأنينة. أعظم الناس طولا للأعمار أصحاب راحة البال. لهذا لا تضيعوا الحياة بالمشاجات والنقاش وفلان وفلان. عيش حياتك. لما نكبر يظهر الشيب وعلى اللحية والراس، راح نندم على كل لحظة ضيعناها ونحن نقتلها في إرضاء الناس. السلام عليكم، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، طاقة ايجابية وكل تحضيرات لشهر رمضان ان شاء الله. كذلك الاخوات اللي حابين يديروا تحضيرات يبداو معنا ويدوا افكار كذلك. ان شاء الله ربي يعين كامل الاخوات ويقراكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. حبيباتي تكونوا هانيين مهنيين يا رب العالمين، واكيد ننصحوا بعضنا بعض، ناخذوا النصائح من بعضنا بعض وتاخذوا الطاقة الايجابية اكيد بطبيعة الحال. واليوم جيت نهضروا على كرتونة رمضان اللي حطيت لكم الفيديو ولقى اقبال ما شاء الله، وناس عجبوهم بزاف نصائح تاوعي، وكنت قلت لكم من باب اني قدمت لكم كرتونة رمضان على اساس انكم تتذكروا بعض المواد ولا الاشياء اللي نقدروا نديروهم في كرتونة رمضان وتكتبوهم في القائمة. هذا هو كان الهدف من اني ننشر الفيديو. كانت واحدة الاخت من الناس اللي الغالب ما يقدروش يشدوا لسانهم، يكومونتيو يمدوا هذاك السم تاعهم، يمدوه في الحسل ويمدوه. قالت لك سمحي لي راح تحاربي، والله لهفتو على الماكلة يا لطيف. وبالمناسبة هذه اللي كومونتات واسمها ورده، نقول لك من هذا المنبر شيحت الاسم اللي راكي مسميه به، parce que الناس الاسم كيكون هكا اسم ورده، الله الله اسم على مسمى، الناس يشموا ورده تقعد لهم في نفسهم ذكرى بالهم الورده تقعد ورده، بصح انتي شيحت الاسم فيك. بالتالي انسانه حقوده تطلقي في السم تاعك على الغير. انتي دوكا انا كي وريت كرتونة رمضان وريت قضياني تاع مليون، انا ما وريتوش الانسانة كيما انتيا جيت كومونتي وتطلق في السم تاعها علينا. انا باش نجي انتي نرضيك غير نسايها، مش عجبتك قناتي كيما نقولك واحد علاه ما تشديش فمك وتخرجي، لازم تطلقوا السم تاعكم. راه داخلين على 2026، اخطونا. انا راني ندير في روتيناتي من بيتي للنساء اللي حابين تكون فحله في بيتها ودير التاويل، اما انتي راكي باينة باللي نتيا zéro في بيتك، ولا كان كيما نقول لك مازلتي ما تزوجتيش مسكين داك الراجل اللي راح يديك. علاه لو كان جيتي تعرفي تخمي، انا ما قضيتش قضية تاع 10 ملايين وجيت نزوخ لكم به، انا ما جبتش 40 دجاجه وجيت نزوخ لكم بها، قضيت قضيان عادي جدا، سليله ما عمرهاليش، سليله ما عمرهاش، قضيان تاع مليون. دوك مليون تروحي تقضي فيه بال supérette ما عنده ما يجيب لك. انا على الاقل انا راني فحله ورحت نقصتو على روحي، ومن نهار اللي نجبدها في رمضان ان شاء الله لحيانا ربي نكون منقصه على الزوج تاعي ونكون فحله في داري. انا ما نبقاش راجل نهار اللي يولي ما عندوش في رمضان جيب لي ذيك وجيب لي ذيك، نصيب فرماجي، نصيب ال thon تاعي، نصيب صوالحي فما كل حاجة فما، بالعكس راح يولي فخور بيا وراني نخدم في بيتي ودايره النية في داري. بالمناسبة خياتي كنت نوريكم في هذو الالعاب تاع بناتي، هاد اللعبة ما كاش وحده ما لعبتش فيها في الصغر. كي تفكرتها وشفتها قلت والله غير نوريها للاخوات خليهم يتفكروا. كاين بزاف ممكن راهم عند ولادها، نقول لكم هكذا حبيت نفكركم في هذوما الالعاب دائما تفكروا الصغر. وبنقول لكم بالمناسبة هذا ال jeu راه يدير 24,000 des bons plans، واحد الحويته هكا دائما يدير des promotions، و la date تاعو بعيدة لاباس عليه، يخلص في كي قريتو je pense حتى الماي 2026. اذا هاك الزوج كيصيب لي هكا des promotions ولا يحب يجيب لي منهم ويكثر. المهم قيمت لنا كيما نقولوا ريتلا ب5000، الله يبارك ما شاء الله. وبنين هذا تاع بوقلاس، اذا لقيتوه غير شروه ما شاء الله، ال goût تاعو تقولي راك تشينا محصورة. كان جاب لي شوية تاع تشينا mandarine je pense mandarine، وجاب لي كذلك القارص. كيما القارص حبيت نخدمو. ندير ال jus تاعو، وندير كذلك حتى المبشور، واكيد التمر. التمر للامانة خياتي ما خبيتش ناكلوه، وليداتي يحبوه، انا نحبه، زوجي يحبوه، ناكلوه. شوية فرامج، هذا قضيان كما نقولوا غير يومي. وبطبيعة الحال القرص اكيد راح نخدمه. هذه يا حبيباتي راهي شهي شهي هذيك القرص ما شاء الله. تحضيرات رمضان هذو ينقصوا علينا الوقت في الكوزينة، ينقصوا علينا التعب في رمضان. انا وحده عندي التربية اللي كيما انا راهي تحس بيا اكيد، اللي تقول لك راكم لاهفين، ماناش لاهفين يا اختي، رانا فحلات في بيوتنا. شوفي غير انت بك كوني غير ربع من كيما حنا، معليش، وما تكونيش لسانك طويل، parce que علاه ضرك قلبك normalement اسكتي وخرجي. علاه مازلتو تمدوا في السم تاعكم يا مخلوقات؟ تتحاسبوا على كل كلمة تقولوها، على كل حاجة ماشي مليحة تشوفوها، على كل كلمة ماشي مليحة تقولوها. الله يلطف بينا منك انتيا، ماشي يلطف ربي، يلطفك ربي مني انا واش درت لك؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم خياتي تحضيرات رمضان راهم ينقصوا عليك كيما نقولوا تعب كبير. انا مازلت نحضر les tartelettes حلوين ومالحين، مازلت ندير la pâte feuilletée، ندير نحضر الحاجة اللي نعرفها تنقص عليا الوقف نحضرها، وخطره في رمضان ان شاء الله. parce que علاه انا نتعب في رمضان؟ التربية ونرضع وزيد ما نبقاش غير واقفة في الكوزينة هكاك. وشوفوا وندير تحضيرات المسبقة ونوقف في الكوزينة، و même مع الصيام، شفتوا مع الصيام ما نقدروش. علاه انا ملي نوض وانا ربي دايرني غير في الكوزينة، على بالي نحتسبها اجر، ايه بصح نكون ذكية، نقرا الحيلة قبل ما كيما نقول لك يوقعوا عليا المتاعب. هذه يا حبيباتي وحاجه simple، كون دايرة النية في داري ونحبر وندبر في بيتي، ونكون مدبرة، ونكون كما قال لك نحسن التصريف، ونكون ندير التحضيرات، ونفرح برمضان كي راهو جاي والعواشير الله الله. اما باقي الناس اللي راهم يهضروا اهضروا كي راكم تهضروا، ارضاء الناس غاية لا تدرك، كل وحده دير الحاجة اللي تخرج عليها. بصح انا نعرف المراة اللي دير تحضيرات رمضان مراة فحله فحله، وكما نقول لك ترفع لها القبعة. علاه في رمضان كاين اللي ما تقدرش، كاين اللي عندها التربية. سبحان الله رمضان للعبادة ماهوش غير ماكله. ومن côté اخر نحبوا نفرحوا ريحتنا، نحبوا نفرحوا ازواجنا، نفرحوا وليداتنا، نديروا طابله كما قالش كاملة متكمله. هذيك طابله كاملة متكمله كاين اللي ما تقدرش، سبحان الله، الله غالب، كاين اللي ما تقدرش ملي تنوض وهي واقفة. وشوفوا للامانة ما كاش وحده تروحي تسقسيها ما تقولكش هذه الهضرة. تدخلي للكوزينه في رمضان على 12 تخرجي على المغرب، تدخليها عشية على 4 تخرجي على المغرب. تسمى الكوزينة اذا دخلتي فيها تجبدك كيما المغناطيس، تقعدي فيها تبدي غير من ذي منزل هذه منزل هذه منزل هذه منزل، تصيبي روحك قضيتي كيما قال لك 60% من la journée تاعك غير في الا ما نقولوش اكثر كامل في الكوزينة. على بالنا نحبوا الكوزينة وكامل، mais في رمضان مع الصيام هذيك الوقفة وهذيك الدوران بزاف راه يعيينا ويتعبنا. وكيما نقول لك يخليك انا وحده كي نتعب في النهار مور الفطور نولي نرجف كي نفطر، كيما نقولوا تحكمني واحد الرجفة، نحس روحي faible. عبالكم بلي نولي نحاسب اذا نصلي صلاتي. علاه يا خيتي علاه عليا داك الشيء؟ ولي ملي وليت ندير تحضيرات رمضان ونعرف روحي كيفاش واش ندير، نصيب روحي مور الفطور à l'aise شوية à l'aise. parce que علاه كل انسان والقدرات تاعو، كل انسان واش يتحمل. يبقى انا باش نروح نضيع وقتي في حاجة normalement درتها وتندير تصلح تندير قبل رمضان، نديرها قبل رمضان. في رمضان نربح كما قال لك ديني، نقرا قراني، نقعد مع وليداتي ونفهمهم هذا رمضان واش يجي فيه. بالك ممكن كما قال لك واحد ما على بالناش كاع واش راح يصرى. المهم حبيباتي هذا هو قضياني. بالمناسبة خياتي شوفوا لي هذا القضيان اللي تلطفت مني المخلوقه ولالا ورده، وما هي انتي ما كيش لالا، parce que علاه من لسانك تباني، من لسانك تباني مخلوعه. لا هذا خلعك، هذاك السمن بالك السمن خلعك، يدير 14,000 la boîte déjà ما فيهش كامل. طيبت جبت وحده طيبت بها، اضطريت اني نطيب منها parce que كانوا درت وحده تاع الخدامين لا مانع عليك يا ربي. دهان باش دهنت الطعام وحده ما كفاتنيش، دهنت غير طعام غير عباد 10 عباد ولا même pas ما كفاتنيش. ما واش بيك مخلوعه قاعدتك هكذا، خلعتي انت اللي خلعتي انت اللي يا لطيف تقولي ما كيش شايفه. هذا واش من قضيان هذا؟ زيدي غير شوي قولي لي راكي شريتي السقايط، قولي بالك راني شريت السقايط. الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. البنات ما ديروش على الهضرة، وكونوا فحلات في بيوتكم، ديروا كرتونة رمضان واقتصدوا، وكوني فحله في بيتك، وديري النية في دارك. كل ما درتي النية في دارك الرزق راح يجيك اكثر واكثر. هذه الاخت انا كنت كومونتيت لها قلت لها قولي الله يبارك، قلت لها مش محل كان راكي قلتي الله يبارك ربي يرزقك اكثر مما رزقني ربي انا، ما انا هذا تفتوه برك يا مخلوقه، وربي انا يرزقني على حسب نيتي، دايرة النية في داري ربي يرزقني اكثر. واكيد اكيد خياتي كل ما ربي هكا يرزقنا نتصدقوا منه، على بالكم بلي ربي راح يضاعف لكم الرزق تاعكم. انا هذه عن تجربه، كل ما نصدق حاجة تجيني اضعاف عليها والحمد لله يا ربي. وخياتي نقول لكم الا عجبكم المحتوى تاعي اضربوا الله في القناة وما تنساونيش بال j'aime خياتي، فضلا وليس امرا، فرحوني ربي فرحكم تعليقاتكم، قولوا لي واش رايكم في التعليق تاع الاخت. وكذلك اذا كنتي جديدة حبيبتي مرحبا بك، نوريني في القناة. نقول لكم مع السلامة الى روتين جاي ان شاء الله، والى فيديو قادم. الى اللقاء، تهلاو لي بزاف بزاف في رواحكم، مع السلامة، وربي يقدر ويعين كل اخت دايرة النية في بيتها.